أنا ما بنصحك تخليني أنغرم فيك لأنك كارثة. كل هالشي عم بيصير من وراي أنا؟